بيان. دونك نكمل الحل التمرين تاعي هذا تاع اكري لالغوريثم كي كالكول لا سوم دي زونتي، هاد لا سوم اس ان. دونك ندو مثال بالنسبه لان ايكال 3. دونك سي ان ايكال 3 عندنا غادي نلقو اس 3 تيكال كوا، غادي نحلو غادي نفكو هذا ننشرو كيما نقولوا باللغه، نشر هذا القيمه هذه اللي هي لا سوم دو يانا 0 ا 3 3 اي بلس 5 بالنسبه لان ايكال 3. دونك اي يدي القيم من 0 1 2 3، باسكو هنا على حسب العباره اي 0 هي القيمه المينيموم والان هي القيمه الماكسيموم، وندو القيم اللي بين الصفر والان. دونك غادي تجينا هنا بالنسبه لاي ايكال 0، دونك غادي ندو الاي من 0 حتى الان. دونك اوتوماتيكمون ولدي كي تشوف هذه العباره لابد تعرف غادي تخدم بون بوكل في الالغوريثم تاعك، غادي تستخدم اون بوكل باسكو تلاحظ بلي عندك هنا سادير تسلسل عددي على حسب قيمه ان. دونك تصور بلي ان ايكال 100 ولا ايكال 1000، دونك ما تقدرش تكتب 1000 انستركسيون، لابد تخدم اون بوكل. دونك غادي نجي 3 فوا 0 بلس 5 اوكي، من بعد بلس سي اون سوم، عندنا لا سوم بلس نفتح القوس. دونك نفس العباره بصح قيمه اي تغير، غنديرو هنا سادير اون انكريمونطاسيون تزايد. دونك جينا 3 فوا 1 بلس 5، نغلق القوس بلس عاود نفتح القوس، باسكو هذه هي تحليل هذه العباره هذه، والله هذا السيمبول ماتيماتيك. دونك سي 3 فوا 2 بلس 5 اوكي بلس 3 fois 3 plus 5. très bien. دونك كي نجيو نحسبوها بطريقه نديرو مانيوال هنايا، بصح حنا غادي نخدموها بالالغوريثم ونشوفو ليكزيكسيون. دونك 3 fois 0 c'est 0 plus 5 c'est 5 plus 3 fois 1 c'est 3 plus 5 c'est 8 plus 8 plus 3 fois 2 c'est 6 plus 5 c'est 11. très bien. Et si 3 fois 3 c'est 9 plus 5 c'est 14 plus 14. Donc 11 plus 14 c'est 25 plus 5 c'est 30, donc est égal à 38. donc S3 égale à 38. bien sûr حللنا سجل القيمه هذه بالطريقه هنايا جبريه. دونك غادي نديروها سي الجبريك، غادي نديروها الان باستخدام الالغوريثم. دونك فهمنا بلي سي اون بوكل اوكي اللي فيها القيم ان والاي اللي هما كونو، الاس سي لانكونو، وعندنا هنايا دونك هنا سي عرفنا بلي تريتمون غادي نخدموا بون بوكل. دونك قبل ما نخدموا بلا بوكل عندنا سيسو عندنا اون اونطري. علاه عندنا لانستركسيون دونطري اللي كنا نخدموا بها بلانستركسيون ليغ. علاه يقدر نعطوا قيمه الان اللي هي عدد الاعداد اللي باغيين تيغلو نو ماكسيموم اللي يتغير منها الاي من الصفر حتى لهذاك العدد. بيان. من بعد اون فوا كي درنا هذا الان اون فا نديرو لينيسياليزاسيون. انا هنا نحلو توجور اون دوا انيسياليزي القيمه الاوليه تاع ان سي 0 باسكو عاطينها لنا في القيمه هنايا فارضينها علينا. دونك قالك 0 دونك تدي 0، ما قالكش 1 قالك 0 دي 0. très bien. selon l'énoncé de l'exercice احترمت المعطيات او محتوى التمرين. ثانيا تقول دير الاس سي اون سوم، دونك غادي ندير اس ايكال 0 القيمه الاوليه تاع اس سي 0. علاه دينا 0 وما ديناش 1؟ باسكو نعرفوا بلي في الجمع القيمه لونيتي الوحده سي لونيتي الوحده هي صفر. الوحده سي مهما تكون الجمع كي نديرو له صفر يقعد توجور نفس الجمع. دونك ندو القيمه الاوليه تاع لا سوم توجور بشكل عام، القيمه الاوليه تاع لا سوم هي صفر، هي لونيتي بور لا سوم سادير القيمه الاحاديه تاع بالنسبه للجمع اللي كنصير مهما يكون الجمع كي نزيدو له صفر يقعد نفس الجمع. بالنسبه للضرب القيمه الاحاديه هي واحد، مهما تكون قيمه الضرب كي نضربوا في واحد يقعد توجور نفس دونك غادي نديرو هنايا اون سوم. تري بيان. تقول لي مدام كيفاش غادي نحسب هذيك لا سوم؟ غادي نحسبها بهذه الطريقه باسكو عندي اون هي بدلاله الاي. دونك هنا غادي نحسبها هاد لا سوم، نكتبها هنايا باغ اكزومبل اس فتتر ايكال اس القيمه الاوليه باسكو غادي نديرو عمليه تراكميه. ندو القيمه الاولى ايكال 0 مع ايكال 1 بعد ايكال 2. دونك ندو القيمه الاوليه تاع اس زائد شنو هي القيمه اللي موجوده في العباره اللي هي 3 اي بلس 5. دونك ندير سي اس بلس باسكو قلنا هذه سي اون افيكت سي با ايكال فو هنايا ماشي ايكال اون افيكتاسيون. هاي ندو سي اون افيكتاسيون باسكو علاه كرينا اون فاريابل سميناها اس وغادي نافيكتو لها القيمه اللي هي الجمع، مجموع الجمع تاع القيم بدلاله الاي. دونك غادي نديرو افيكتاسيون تاعها هنا كنترول في صح باسكو دير لي كاع القيمه كاني غلطه. نرجع هنايا باغي ندير غير هاد لو سامبول باش ما نغلطش.
c'est une affectation. C'est très important. شرحنا الفرق بين une affectation et une égalité. C'est pas كيف كيف. Donc plus تفتح القوس 3 fois i plus 5. دونك هذه هي العباره اللي غادي نديروها في اطار اون بوكل، اللي نديروها في اطار انستركسيون ريبيتيتيف، عمليه تكراريه. دونك هذه العباره اللي تكون بدلاله الاي، هذا الاي غادي يكون داخل في الشرط تاع لا بوكل. دونك اون فوا برومييرمون نديرو القيمه الاوليه تاع الاس اللي ما تغيرناش الجمع، نبداو بالقيمه الاوليه تاع اس. دونك في الاول نكريو فاريابل اس ونديرو صفر زائد القيمه الاوليه بالنسبه لاي ايكالا 0، وتقعد لا بوكل دير لانكريمونطاسيون بعد اي ايكالا 1 ايكالا 2 حتى الان. اون فوا خدمنا هاد العباره في لا بوكل غادي ندخلوها في اطار اون بوكل. بالنسبه لا بوكل اللي تخدم بها انت تبغي تخدم بالوايل صح، تخدم بالدو وايل صح، تخدم بالفور صح. المهم تحترم لا سينتاكس تاع كل بوكل، باسكو قلنا شاك بوكل عندها لا سينتاكس تاعها وشاك بوكل عندها الخصوصيه تاعها. تري بيان. اون فوا حسبت لي هاد كملت خرجت النتيجه النهائيه تاع اس، قال لك الفو افيشي، نديرو لافيشاج. دونك سي اون انستركسيون دو سورتي، دونك باستخدام الانستركسيون اكرير. دونك اكرير لو ريزولتا اوبتوني سيتادير لا سوم اس. اون فوا حللنا غادي نكتبوا الالغوريثم تاعنا. ها هو الالغوريثم. دونك عطينا الاسم الالغوريثم تاعنا، الاسم تاع سوم باغ اكزومبل بوين فيرغول، ونحترموا الشكل العام تاع الالغوريثم. هذا هو فار عندنا الان والاي والاس. الان هو العدد الماكسيموم تاع العدد اللي غادي نجمعها، الاي سي الكونتور العداد اللي غادي يعدد لي الارقام من صفر حتى الان، والاس سي لا سوم والجمع. والتيب تاعهم اونتي، مفروض عليك في التمرين قال لك اونتي. نديرو الديبي تاع الالغوريثم. في الاول نديرو اون انستركسيون دونطري اكريغ دوني لو نومبر ان باش نعطيو القيمه تاع الماكسيموم تاع العدد اللي نجمعوها، ليغ ان هذه سيغي باش يخرج لنا الميساج هذا في ليكزيكسيون. بعدو اون افيكتاسيون، لاحظوا اون افيكتاسيون ماشي اون ايكاليتي. كنت تكون في ليكزامان وندير له ايكال حتى كون قاصد لافيكتاسيون نعطيك صفر، باسكو هضرنا باللي هذا هو السيمبول تاع الايكال تاع لافيكتاسيون وعنده فرق مع الايكال. دونك اللي قد تحترم هذا لو سيمبول ولدي في ليكزامان ولا في حل التمرين. من بعد نديرو اس، نديرو القيمه الاوليه صفر، قلنا زيرو اي ليليمون اونيتي بور لا سوم، هي القيمه الاحاديه تاع الجمع باش ما تضيعليش قيمه الجمع. من بعد نديرو لا بوكل طونك بغا يخدم بالوايل. دونك طونك لا كونديسيون تاعنا اي انفيريور ايكال ان، باسكو العدد غادي يمشي لا سوم من الصفر حتى الان. دونك اي انفيريور او ايكال، ندير ايكال عليه باش يدخل لي القيمه الماكسيموم، ما قالكش اصغر من ان، قال لك من الصفر حتى الان، ما قالكش من ان موان زان باش دير له انفيريور ستريكتومون، اللي قد دز الايكال باش ندير القيمه ان. دونك اس ايكال اس بلس، هنا غالطين العباره ناسين العباره الكليه، سي اس بلس 3 اي بلس 5. صحيح نزيدو هذا نحترموا القيمه تاع التمرين. بيان. اون فوا درنا هذا الاخر نروحوا لاي ايكال اي بلس 1 فان دو طونك، سادير هذا لانكريمونطاسيون، هذا نهايه الطونك. هذا الطونك هو هنا ني غلطه. تري بيان، باسكو لاحظوا هنا بلي عندي ان بلوك دانستركسيون. تقول لي استاذه باسكو عندك ان بلوك دانستركسيون ديري ديبي و فان، ما عندكش اون سول انستركسيون. كي يكون عندك اكثر من انستركسيون اللي قديري ديبي ولا فان، اللي هنا درنا لاكولاد اوفرونت ولاكولاد فيرمونت. كون يكون عندي غير واحده نجم ما نديرهمش اختياري، ما ديرهمش صح ديرهم صح، ومن الاحسن ما ديرهمش. كي تكون عندك غير انستركسيون واحده، هنا عندي زوج، عندي هذه لا سوم وعندي لانكريمونطاسيون. دونك نجي هنا ولادي نزيد ديبي، كنت غالطه كان لازم نزيد ديبي. دونك ندير ديبي. اوكي في البروغرام انا خدمتها تري بيان، عندي ديبي ولا فان. دونك ندير ديبي وفان. دونك ندير ديبي، بعد ندير هنا الديبي تاع البروغرام تاع الالغوريثم، لا تاع الالغوريثم هذا هو. هنا راني غالطه، الديبي ماشي هنا يا ولادي، راني غالطه. لانيسياليزاسيون ديبي نديروه هنايا ماشي ثما نكتبه. ديبي تاع اللي جي ابخي طونك. دونك هذا سي ان بلوك دانستركسيون، عندي متكون الانستركسيون هذه تاع لا سام والانستركسيون تاع لانكريمونطاسيون. في لانكريمونطاسيون قلتها لكم الخطره اللي فاتت، نديرها لكم على شكل ان كومونتير، ولا نديرو يا اي افيكتاسيون اي بلس 1 ولا نديرو اي دو لافيكتاسيون هنا كونترول سي، نديرو اي بلس 1، ما نديروش كاع بلس 1، ولا نكتبوا العباره اي بلس بلس. قلت لكم كاع العبارات هذو صح. صحيح. دير لانكريمونطاسيون دير اي ايكال اي بلس 1 راك صح. دير اي وتافيكتي لها لافيكتاسيون دير بلس 1 بلي غادي نديرو عمليه تزايد، سادير نطلعوا القيمه بواحد، ولا دير اي بلس بلس تزايد. وفي الكات تاع الديكريمونطاسيون قلنا العكس، بلاص بلس دير موان سي تو. تري بيان. اون فوا خدمت الالغوريثم تاعي راه صح، كملت الطونك تاعي، تم يحسب لي كاع لا سوم، تكمل تجي وين يكون الشرط تاعي غير محقق، تم حتى تولي قيمه اي اكبر من ان عكس الشرط. اذا نخرج من لا بوكل، نهايه لا بوكل، و جو في فير اكريغ لا سوم اس ايكال اس، سادير اس هذا